احنا ملناش غيرك يا رب، وانت المحبة. املانا بالمحبة، املانا بالمحبة، فيض علينا روحك يملك ويسود علينا. ادينا نعمة في عينيك الآن يا رب، فيض على عبيدك وعبداتك، اعطي نعمة. امين. املاني بالمحبة، صلي من قلبك وصلي من قلبك، قل له غيرني، قولي له غيرني يا رب، املا قلبي بالمحبة. اوعى تطلع من هنا غير لما تكون واخد بركة. امين امين. بيقول شوفوا في وصية مهمة، يقول ولكن قبل كل شيء، قبل ما تاكل لقمة، قبل كل شيء، لتكن محبتكم بعضكم لبعض شديدة، لأن المحبة تستر كثرة من الخطايا. قبل كل شيء لتكن محبتكم بعضكم لبعض شديدة. قبل كل شيء يعني إيه؟ يعني أهم حاجة في الدنيا، أهم حاجة، قبل ما تبيع وتشتري، قبل ما تاكل وتشرب، قبل ما تلبس وتقلع، قبل ما تروح وتيجي، قبل ما تنام وتصحى، قبل كل شيء لتكن محبتكم بعضكم لبعض شديدة، لأن المحبة تستر كثرة من الخطايا. فتلاقي اللي بيحب يداير يستر يستر، مش يجي واحد انت في فروة فلان ويتكلم وها وها ويقول لك اصلي انا بحبه. كذاب كذاب. محبة مش بالكلام، ثمرك يبين. قبل كل شيء لتكن محبتكم بعضكم لبعض ايه؟ شديدة. المسيح متمم الوصية. اقول نمرة اتنين، الغفران والتسامح. غفران والتسامح، ربنا وصانا له كل المال،